Bonjour les étudiants, dans cette vidéo de la module atomistique filière SMP SMC le semestre 1, il y a dans cet exercice dans certains étoiles de la faire FE 56 et obtenu par destination de l'istop C 56 دو كوبالت. دونك خدينا واحد ذرة ديال الحديد وقع عليها تفتت عطاتنا ذرة ديال الكوبالت. دونك قالك اكريتي ليكاسيون دو سيت ديستينيغاسيون. دونك كتب المعادلة اللي وقعت هنايا. دونك لا بروميير كيستيون. دونك شنو قالوا لنا هنا؟ بأن الحديد من بعد تفتتات كاين الكوبالت، ياك كاين عندنا جوج ذرات بالتفتت. دونك شنو غتكون؟ واش غتكون ان اف هي اللي عطاتنا الكوبالت او الكوبالت هي اللي عطاتنا اف؟ شنو قال لكم هنايا؟ obtenu pas destination. دونك الكوبالت هي اللي وقعت تفتت، دونك هي 56 27. دونك كتعطينا الحديد اف او 56 26 بليس هاد البوزيترون. باش نكملو عدد ديال الكتلة وعدد هاد الكتلة وعدد الدري اللي هو زد اللي دونك هي ا 56. دونك 56 زائد هي 56 وهنا 27. دونك 26 زائد واحد اللي هي 27. دونك هذا بروميير كيسيون ا. دونك بي شنو قلنا؟ دوني لو تيب دو سيت ديستينيغاسيون. شنو هو لو تيب؟ شنو كيقصدو بان شنو هي الجزيئة اللي تنتجت في هذه المعادلة اللي هي هذه. دونك شنو غنقولو لهم؟ il s'agit de positron. دونك لو تيب شنو غيكون هنا؟ لو تيب اللي هو يكون بيتا بليس. كيقصدو نشدو هنا هو بيتا بليس. إذا عندنا بوزيترون دونك بيتا بليس. لو كان عندنا هنا ناقص دونك يكون إلكترون، دونك كتكون عندنا بيتا موان. ولو كان عندنا H 2 4 2 غيكون اللي هو ألفا، شتا ألفا. دونك عندنا هنا أو 01 اللي هي بيتا بليس. دونك ندوزو ثانيا. شنو قالولنا؟ لا فورماسيون ديفيرون. لا فورماسيون ديال الحديد اي كومبانغي دو ليميسيون دي رويون ايو ان انرجي دو واحد اللي هي 1238 كيلو الكترون فولت. دونك بروميير كيسيون كالكيلي en mètres. نحسبو en mètres la longueur دون دي رويون. دونك شنو نكالكيليو هنا؟ لا لونغور شنو هي؟ كيقصدو لامدا. دونك ثانيا دونك شنو العلاقة؟ واش غادي نكالكيليو لا لونغور؟ هنا لدينا او كتساوي اش فوا سي افيك سي كتساوي نمشي هنا في تردد. او كتساوي اش فوا تردد اللي هي تردد شنو كيساوي لنا سي على لامدا. دونك العلاقة اللي هي او كتساوي لنا اش فوا في اللي هو التردد اللي هو ني فوا تردد افيك ني كتساوي لنا سي على في. دونك دابا بانت شنو لامدا شنو كتساوي لنا؟ لامدا كتساوي لنا او شنو كتساوي لنا هي اش
فوا سي على لامدا. دونك بأن لامدا كتساوي لنا اش فوا سي على او. دونك اش عطاو عنا في المعطيات، سي عندنا و او هي هادي. دونك العلاقة اللي وصلنا ليها هي لامدا كتساوي لنا اش فوا سي على او. دونك لامدا شنو تساوي؟ نعوضو كل حاجة بقيمتها. شنو هي اش؟ هاي 6.63 10 ناقص 34. 6.63 10 أس ناقص 34 فوا السيرية 13 أس 8. 13 أس 8 على اللي هي هادي 1238 كيلو إلكترون فولت. خصنا نحولوها إلكترون فولت، نضربوها في 10 أس 3. دونك هاد 3 الأصفار، ومن بعد نحولوها للجول. دابا حولنا الإلكترون فولت اللي هي هادي، نضربوها في 10 أس 3 يعني زاد 3 الأصفار. من بعد نحولوها للجول، حيت عندنا هاد الوحدة هنايا بالجول، وهنا المتر، وهنا الاس تمشي مع الاس. دونك هاهي الاس اللي هنا تمشي مع هادي، والجول غيمشي مع الجول اللي غيكون لتحت باش تبقى لنا الوحدة المتر. دونك باش نحولوها للجول غنضربوها في هادي 1.6 10 أس ناقص 19. دونك لامدا النتيجة النهائية كتساوي لنا اللي هي 9.48 10 أس ناقص 13 متر. دونك شوفو آخر كيسيون اللي هو هذا. دونك كيسالون لو gamme دي لا longueur dont décide de se déduire la nature des royaumes émis par le fer. دونك آخر كيستيون اللي هو بي، شنو نقول؟ لا longueur donc de ce royaume I شنو inférieur à 10 أس ناقص 11 متر. شنو selon la gamme دي لا longueur مجموعة ديال لامدات كاملين ديال لا longueur donc ce royaume est de type شنو اللي هي gamma.